それは進み続けた者にしかわからない。السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بالأصدقاء في فيديو جديد. مقطع اليوم سنتحدث فيه عن بعض أغاني هجوم العمالقة. الأغاني فيها تلميحات جد قوية وأغلبها تؤكد وجود أكثر من خط زمني في قصة هجوم العمالقة. نظرية الخطوط الزمنية ستجدونها على شكل قائمة تشغيل كاملة وضعتها لكم في صندوق الوصف لمن يريد التعمق أكثر. فيديو اليوم سيكون كالعادة حرق على متابعي الأنمي، فجميع مقاطع القناة تعتبر حرق حتى على متابعي المانجا. لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، وأراكم بعد هذا الفاصل. شرحنا في الفيديوهات السابقة أن إيرين في كل خط زمني يموت فيه يستيقظ مرة أخرى بجانب الشجرة عند التل. فماذا لو قلت لكم يا أصدقاء أن استيقاظ إيرين مرة أخرى ذكر في أغنية خاصة بميكاسا؟ الأغنية كلماتها تتوافق بشكل كبير مع الفصل 138، الفصل الذي كان أساسا نظرية والذي رأينا فيه خطين زمنيين لأول مرة في القصة. تقول كلمات الأغنية: استيقظت حينها مرة ثانية، لقد رأيتك في تلك اللحظة. وهذا إشارة لاستيقاظ إيرين مرة أخرى في المانجا بعد موته في نهاية الخط الزمني الأول. في ذلك الكابوس المخيف أنت من منحني الدفء للاستيقاظ، ومعناها واضح لأن المكان الوحيد الذي شعرت فيه ميكاسا بالدفء هو الخط الزمني الأول، وكان أيضا بمثابة كابوس لأن إيرين مات في المسار الأول، وهذا ما جعلها تستيقظ مرة أخرى لأنها تريد رؤيته مرة أخرى. الأغنية الثانية هي أغنية تقدم نحو الحقيقة لفرقة لينكيد هورايزون. الكلمات من يومير فريز لإيرين تسأله قبل ولادته. تقول الكلمات: إذا كان لديك فرصة لتحقق أحد أحلامك، فما هو الحلم الذي سوف تختاره؟ هذا الأمر مهم، ففكر بحرص قبل ولادتك. إليك بعد 10 سنوات، ما هو حلمك الآن؟ إليك بعد 20 سنة، أما زال حلمك ذاته؟ إليك بعد 2000 سنة، هل أنت حر؟ سوف أعود لأسألك مجددا في الربيع القادم. هنا أريدكم يا أصدقاء أن تركزوا جيدا في التواريخ. بعمر 10 سنوات تحصل إيرين على قوة المؤسس، وكان حلمه مقتصرا بالقضاء على جميع العمالقة. بعد 20 سنة هو تقريبا العمر الذي مات إيرين فيه في المانجا، ولا يزال نفس الحلم بأن يقضي على العمالقة. بعد 2000 سنة، هل أنت حر؟ ذكرت لكم سابقا أن المدة بين موت إيرين في المانجا وآخر صفحة من الصفحات الإضافية هي بالضبط 2000 سنة، وهذا استنادا لعدة عوامل، وأبرزها نمو الشجرة التي دفن فيها رأس إيرين، النمو الذي أخذ مراحل كما يظهر لكم في الصورة، وبهذا تكون مرت 2000 سنة. فلو لاحظتم أن الكلمات تقول بعد 2000 سنة هل أصبحت حرا؟ سأعود لأسألك في الربيع القادم. ففصل الربيع في اليابان يبدأ مع الشهر الثالث من السنة، وهو تاريخ عرض النهاية الأصلية لهجوم العمالقة التي سيحقق فيها إيرين الحرية. كما قلت لكم في أحد الفيديوهات السابقة أن التواريخ جد مهمة في قصة هجوم العمالقة. نهاية أنمي هجوم العمالقة ستكون في الفيلم، وسيكون تاريخ عرضه في سنة 2023، وهناك احتمالين بخصوص الشهر الذي سينزل فيه الفيلم، إما الشهر الثالث أو الشهر التاسع. في أغنية البداية للبارت الثاني لهذا الموسم استوقفتني جملة: أخبرني ما الذي فاتني وأنا ضائع في الضباب الكثيف. فمن الممكن أن يكون معنى كلمات الضياع في الضباب الكثيف يرمز لبقاء إيرين مسجونا في المسارات بعد نهاية المانجا، وأتوقع بشدة أننا سنرى في المسارات حوار بين إيرين المانجا وإيرين الأنمي، وهناك سيعلم إيرين المانجا ما فاته أثناء بقائه في المسارات. في الأغنية تلاشى إيرين مرتين، إشارة لموته مرتين: موته من اللعنة في الجدول الزمني الأول، وموته على يد ميكاسا في الجدول الزمني الثاني. ولو لاحظتم يا أصدقاء أيضا أن مؤديي الأغنية كانوا يشيرون بأصابعهم للأرض، إشارة بأن إيرين نائم في الأرض، وهذا سيقودنا للأغنية التالية، وهي أغنية إيرين ييغر بعنوان شهوة مجردة.
اليوم القسوة تسحبنا للوراء لهذه الدائرة التي لا تنتهي أبدا. كرس قلبك، أقسم بقبضة اليد، والغضب في تلك العيون. قاتل حتى النهاية، اقتل خوفك وتقدم على الطريق، وبعد ذلك سترى بحر الأمل. ما علينا فعله الآن مع رفاقنا الموثوق بهم. على الأقل يجب أن نتغلب على الحاضر. كرس قلبك، أقسم بقبضتك. أتمنى الرخاء للحياة والجنود. يجب أن تكبت عواطفك، لكن ما زلت لا أستطيع قمعهم تماما. أنا نائم في الغابة المفقودة، أرى حلم الحرية. الجواب مخفي في الظلام، والواقع قاس جدا. ابتسامة افتقدتها، أريد رؤيتها مرة أخرى. لذا أقتل مخاوفك، تقدم على المسار، وبعد ذلك سترى بحر الأمل. إيرين سيرى بحر الأمل الذي يمثل الحرية، وهذا لن يكون إلا بقتل مخاوفه واستمراره في القتال وإكمال الهدير كاملا هذه المرة. ولكن للأسف يا أصدقاء، لن يرى ابتسامة ميكاسا مرة أخرى في الأنمي، لأن ثمن الحرية سيكون بتضحية ميكاسا وإيقاف الدائرة التي لا تنتهي. في أغنية بداية البارت الثاني، سيف ميكاسا انكسر إشارة لموتها في الأنمي. الكثيرين لم يتقبلوا الفكرة، ولهذا دعونا نمر للأغنية التالية، أغنية الضوء المنبعث من جناحين. تقول الكلمات: على الرغم من أن الطيور قد خلقت لتحلق في السماء، لكنني متأكدة من أنها لا تستطيع الطيران بجناح واحد، لكن أنا واثقة من أنك ستحمل جناحين غير متجانسين على ظهرك وتتحكم بهما وتحلق إلى ما بعد الجدران. وهكذا سأموت وأنا واثقة. أتمنى أن يدوم هذا، لكن يبدو أن وقتي قد انتهى. الكلمات مفهومة ولا تحتاج لشرح. ميكاسا ستموت في الأنمي، والجناحان غير المتجانسين هما النهايتين، نهاية الأنمي ونهاية المانجا. فرقة لينكد هورايزون، الفرقة التي أكيد إيسياما مرتبط بها، وأطلعهم على نهاية الأنمي لأن أغلب مقاطعهم فيها دلائل عديدة. في حفل خاص بالفرقة، وتحديدا في أحد الفيديوهات التي كنت أبحث فيها، وجدت شيء مثير للجدل. في الدقيقة 7 شاهدنا السلاسل التي تتشكل لتعطينا رمز اللانهاية. هذا الرمز كما يظهر لكم في الصورة يتلاشى رمزية لكسر دائرة الكراهية التي تكرر نفسها مرارا وتكرارا، الدائرة التي ستكسر في الأنمي على يد إيرين ييغر. سنختم فيديو اليوم بآخر كلمات أغنية الشتاء الثالث عشر. تقول الكلمات: إذا استيقظت في أعالي السماء مع أنفاسك ووجنتيك المتجمدتين، سوف ترى عالما مشرقا من دون أمنية. سيعود الربيع مجددا في هذا العام، تاركا خلفه الشتاء الثالث عشر، ومعناها عودة إيرين في نهاية الأنمي في الربيع القادم، تاركا خلفه الشتاء أي نهاية المانجا في السنة السابقة. شكرا لكم يا أصدقاء، فقد تجاوزنا حاجز 5000 مشترك. شكرا لدعمكم المتواصل في التعليقات الذي يحفزني دائما على الاستمرار. هنا نكون وصلنا للنهاية. لا تنسوا اللايك، النشر والاشتراك، لأن هذا يساعد القناة. وأراكم في فيديو جديد.